هذه لحظة الحقيقة حمدي. 20 سنة وانا نتعلم في فنون الغدرة. وين رجلتك يا هامل؟ وين رجلتي؟ فديت منك يا هامل، باش نقضي عليكم الكل. سمعت بولد اختك يترانا كارتي تو نطهر له. ولد اختي مطهر لي عام، وين المشكل؟ ولد عمتك زاد سمعت بعرسه من بعد جمعتين، تو نقلب له عرسه. وصاحبتك زاد باش ناخدها لك، باش ندمرك يا مسكين. لا. أي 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 تفو. شنو هالريحة بين يديك؟ هذاك فازلين وانا نحط منه في كل عركة فرقيطة، ونسيت ما تسنجيتش قبل ما نجي. انت تعرف اللي انا نتحسس من الفازلين. هاي لم وجهك وطير يا هامل، مانيش باش ننساك وتو نرجع لك المرة الجاية تسنجة قبل ما تجي.